سلام البنات، مرحبا بكم معايا في نوفيل فيديو. اليوم راني معايا ضيفه. كوكو لي في. اليوم سي مانيس، اليوم انيفرسير تاعها كما كنتو تشوفوا 1-0. اليوم لا فيديو تاع اليوم ان شاء الله تعجبكم. سي انيفرسير دو مانيس ميسا. افون ما نوريكم كيف فوتنا انيفرسير بغينا تهضر معاكم و اون ميم طون نوريكم شدنا كوم ديكو. شنو تقولي لهم ميسا؟ N'hésitez pas à liker, à vous abonner et à commenter. داكوغ. alors غادي ان شاء الله تقفل 10 ans وراني عندها سدماني في دارهم en France وي. وبغيت نوريكم شابري سو ديكو اللي دارتها اختي لانيفرسير تاع بنتها بور سي 10 ans. غادي نوريكم كاع صوالح او ميم طون نقول لكم مين شراتهم. انا مانيش عاقله مين شرات لا ديكو، مي مانيس عاقله نورمالمون باسكو راحت مع سا مير pour acheter des déco de l'anniversaire. Mais il y a des trucs que c'est Khadija qui a acheté. D'accord, des trucs اللي جبتهم لها انا من الجيري باسكو ما لقاتهمش حداها اختي وانا جبتهم لها. الحاجه الاولى هذه 10 دارت لها نيميرو غران نيميرو 10. مش هاد 10 Action. à Dijon. Ouais. Et genre c'est à Dijon, Oui. Action. Action, d'accord. مانيش عاقله لي بري، جو بونس با عاقله لي بري. نو. داكور، حنا نقولوا غير وين نشري لهم وديكو. هادو سي دي بالون اللي انا شريتهم، جبتهم معايا من البلاد. دي بالون تلقاهم عند ماغازا ماي بارتي، ماشي غاليين، جو بونس 20000. وهادو سي دي جور دي لوستر مش با كيسموهم، مي باش يزوقوا بهم لا ديكو تاع الانيفرسير. تكون لكم جات اختي شاتهم بزاف، مي شاتهم Je pense qu'elle a acheté à Centracor. Centracor, d'accord. وهادو دي غيرلاند دوك بعد تقدري تشعلي الميسا باش يشوفوهم بالضوء. وراها نوريهم يجيو توريكم، يجيو كاع هكا. اختي شاتها نورمالمون فيهم 3 متر ولا فيهم 4 متر، جو سي با كومبيان، مي لا هادوك كبار ماشي هادو. كاين هادو الصغار صح، هادو الصغار شاتها صغيره دارتها فوق لو نيميرو 10. مي كاين تاني هادو الكبار، مش اسكو كتشوفوا فيهم دي غيرلاند. هادو كاينين عندنا في البلاد، شفتهم يعني شفتو في المغازا يدورو تاع الديكو. اختي دارتها شاتها كبيره فيها 4 متر، سي با كومبيان ولا 3 متر. هاي مانيس شعلتها كبيره تجي شابه. دوك رانا في النهار مازال باسكو لانيفرسير غاديوها في الليل، رانا في النهار شابه بزاف. غديرها كاع هكا تجي تو لو تور على كاع الصالون. المهم هذه هي. ابخي نوريكم الغيرلاند هذه تاع دوري، جايه سام فيها غير هكا دوري، ما فيها والو ميسا كوم سا. On l'a acheté à Action. وي اشتا وين اشتها Action. Action. Après, la plupart de la déco, les chats à ortie, c'est une Action, c'est ça. C'est une Action parce que Action, c'est pas du tout cher. Hein. Ouais, il y a plus de choses. Oui, il y a plus de choses. Ouais. هذا لو بالون كيما قلت لكم شريته من جبته معايا من ماغازا ماي بارتي. Toujours Centracor là. وهادو من سنتراكور كيما قالت. وهذه لي ليتر شريتهم انايا من البلاد، في معايا من البلاد. سي لو نون تاع مانيس سي C'est Maïsa. Maïsa. Si vous voyez, il y a des petites guirlandes oui. en étoile. هادو دي غيرون اون ايطوال. بالي شو غادي شعلي مايسا باش يشوفوا ما تقدوش. وراهم وراها حاجه غير طيحي باسكو راه يجيو حنا هادو باسكو في النهار ما يبانوش غاي، مي في الليل يبانوا غايا. حقتي هانا سي دي زيتوال. ثاني هاد الغيرلاند اختي شاتهم من توجور من اكسيون. Non, بريمار شاتهم بريمار شو من اكسيون. لا بليبار تاع لا ديكو من اكسيون، مي كيك Le mot parti d'être devant la porte d'entrée باش les invités distinguent la porte تاعها par. دروك غادي نوريكم لا طاب اللي غادي فيها الديكو. افون ما نهضروا على لا طاب نوريكم. هنا اختي دارت جور اون ناب دارتها غطت لو ميغ تاعها. الميغ تاعها جاي بيج، مي هي دارت جور ناب هكا غطت لو ميغ. ومن بعد دارت هادو لي فلور باش نوريكم. هادو لي فلور تاني جو بونس شفتهم من سنتراكور. ouais, Centracor. هادو دي فلور ارتيفيسيال دارتهم. ودارت تاني اون غيرلاند. Donc les guirlandes, bah, c'est toujours les mêmes. Les mêmes هيا. Plus هادو لي جور دي لوستر جاي De Centracor. سنتراكور. هادي وهنا نهودو هادو لي غوبلي لي فير اون بابي. هادو انا جبتهم ماي بارتي، ماشي غاليين تاني، سي 20000 10 10 فير 20000.
plus les serviettes تقدر درناهم كاع دوري باسكو لو تيم سي كوا Bah, doré et rose gold, plus avec des fleurs. les fleurs c'est genre princesse comme ça Pas réellement princesse, parce que c'est juste du rose gold avec des des fleurs d'accord صح وهنا هادو تاني شيتهم من ماي بارتي باغ كونت هذا اختي شاتها جو بونس من اكسيون داكور هادو ماشي غاليين وهادو لي سيرفيات اللي شيتناهم من ماي بارتي ينباعوا مع لي زاسيت تاعهم 38000 36000 هما لي زاسيت تاعهم سي زيكزاك بلوس معاهم دي مش با كيقولوا لهم سي تاع لي بوب كورن سادير لي بواط اللي نديرو فيهم لي بوب كورن لي بواط كاع زيكزاك بلوس هادو لي زاسيت غدير فيهم اختي نورمالمون لي غاتو جو با غادير فيهم le gâteau. لا لا تارت ماشي هنايا جو بونس لي غاتو لي جبتهم معايا شريتهم معايا دو فاسون هادو بور فير دي غاتو سا سي سيغ وهذا اختي دارت لي فوتو تاع مانياس ملي كانت بيبي عمرت لها لي فوتو ملي كانت بيبي حتى اللي بدات تكبر هكا بور رابلي كالا غوندي لا 10 ans وهذا اختي شريته ترونسبارون je sais pas mais شريته Elle a acheté à Action d'accord avec les fleurs aussi. Donc les لا fleurs, les fleurs دارتهم هي les fleurs elle-même. هي شريتها ترونسبارون Je vais سامبل vous expliquer. ودارت هاي En فهميني fait, déjà, elle a enroulé les fleurs avec un ruban. c'est-à-dire ما كانوا حبه حبه بياس بياس Parce elle a tout fait, sinon c'était un bocal simple. ان بوكا سام صح جاي ترونسبارون سام وهي دارت لي فلور وحده مع وحده لصقتهم وخدمت هادو دي بروشيت C'est la même chose, donc vous pouvez voir ici. دي بروشيت تاع كيقولوا لها مارشميلو مارشميلو ولا مارشميلو Ouais, marshmallow. داكور وهادو خدمتهم صدق هي شات هادو تاع سامبل Elle les a achetés. بلاصه Elle les a mis aussi ici. دارتهم روز جون على حسب لي فلور روز بلون اي جون Et jaune parce qu'il n'y avait pas en or. هايا وهنايا ثاني الميم بوكا شاد دو بوكال من عند On peut voir le nœud ici. هي دارت النو خدمتهم ودارت داخل دي بونبون Un peu de bonbons, quoi. وهادو هنا هادو شيتهم من انا جبتهم منها من المغازا ماي بارتي فيهم هكا دي جور Confetti. دي كونفيتي هايا بلون هادي بنتي نسمرقات ديريكت لابيس ارم سامسام هنا السواغي سا توش سا فان جبنا لها لا طاغت حطيناها لها ما شافتهاش من قبل سي سوربريز عجبتها لا طاغت ودارت ان فو لو فو تاعها سيتي تري تري توشون دعات الميمه دعات جداتها تريح باسكو جداتها مريضه وهذه هي لا سواري وهذه هي لانيفرسير جيسبر تكون عجبتكم الا عجبتكم ديروا لي لايك وحطوا في الكومونتير قولوا واش عجبكم وبيان سور الا ماكش ابوني عندي ابونو تاعي في لاشين وثاني في الكونت تاعي انستغرام اللي بغات تتبعوني كل يوم سي ديجا دي زيد ميرسي بوكو لي في جيسبر لا بروشين ان شاء الله